بهذا الفيديو راح احول سكني الى enemy ونشوف. نحتاج 3 خطوات حتى نسوي الصورة. الخطوة الأولى نحتاج برنامج الرسم. الخطوة الثانية صورة enemy مشابهة لسكني، والخطوة الثالثة سكني. وهيج قدرنا نجمع الخطوات حتى نسوي الصورة. فتحت برنامج الرسم وأول شي بلشت بالوجه. اوكي خلصنا الوجه وطولنا بيه ساعة ونص. طبعا ما راح اروقكم اياه، راح اخليكم اياه مفاجأة. هسه نكمل الجسم. اوكي جاهزين تشوفون الصورة بعد تعب 3 ساعات؟ هاي هي الصورة. لا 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 تخرج من المقطع، الشاقة وياك. هاي هي من خلصناها، بس اللمسات الأخيرة اللي راح تسويها راح تصدمك. اوكي بعد 5 ساعات مجموع الوقت كله 5 ساعات يلا قدرنا نسوي الصورة. يلا حطوا لايك وشوفوا الصورة ولا تزقوا. اقسم بالله حلوة شباب، شوفوا هذا سكني وهاي هي الصورة، يعني ماكو فرق، نفس الالوان نفس الوجه نفس كل شيء. وهاي يعني صورة اسطورية كبداية يعني رسام. اوكي طبعا راح انزل تصويت وردكم تقيموا لي الصورة من 10. اوكي لهنا نكون وصلنا لنهاية هذا المقطع، اتمنى يعجبكم، لا تنسى اللايك والاشتراك، واعذروني المقطع قصير بس والله تعبت بالصورة. بس مع السلامة. سب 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 سبسكرايب يا غليم.